Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Dans cette leçon, on va voir la formation du féminin des noms et des adjectifs qualificatifs. مرحبا بكم مجددا في درس آخر من سلسلة دروس تعليم اللغة الفرنسية للمبتدئين. في هذا الدرس سوف نرى قواعد للمؤنث في اللغة الفرنسية، وهي قواعد خاصة بالأسماء والصفات، يعني les noms et les adjectifs qualificatifs. سوف نرى كقاعدة أولى وهي قاعدة عامة، يعني c'est une règle générale خاصة بالمؤنث. هذه القاعدة هي كالتالي: Pour former le féminin, il faut ajouter un E muet à la fin du mot au masculin. Je répète, pour former le féminin, il faut ajouter un E muet à la fin du mot au masculin. يعني للحصول على المؤنث في اللغة الفرنسية نضيف un E muet، يعني نضيف la voyelle E sans accent، يعني muet à la fin du mot au masculin، يعني في نهاية الكلمة في المذكر. أمثلة لدينا كمثال أول: petit أصبحت في المؤنث petite. fermé أصبحت في المؤنث fermé. كما ترون أضفنا E بالنسبة لي petit ولي fermé، أضفنا E في المؤنث. un savant une savante أضفنا E كما هو بارز ويظهر لكم باللون الأحمر. un patient une patiente un patient une patiente. كما ترون أضفنا un E muet، يعني la voyelle E في نهاية الكلمة المذكر. أعيد: petit petite fermé fermé un savant une savante un patient une patiente. لدينا كقاعدة ثانية وهي كذلك قاعدة عامة: les masculins qui se terminent en E ne changent pas au féminin. يعني الكلمات أو يعني الأسماء أو الصفات، يعني les noms et les adjectifs qui se terminent en E، يعني التي تنتهي ب E، لا نضيف لها E في نهاية الكلمة، يعني لا تتغير. ne change pas au féminin، لا تتغير في المؤنث. لدينا كمثال أول: un élève أصبحت في المؤنث une élève، يعني فقط غيرنا l'article indéfini، يعني أداة التنكير une. و flexible وهو adjectif، يعني صفة adjectif. flexible بقيت كما هي في المؤنث flexible، لم نضيف أي شيء في نهاية الكلمة. وتبقى كذلك يعني هناك استثناءات. لدينا كاستثناء هنا، يعني مثال لهذه الاستثناءات: maître كما ترون ينتهي ب E، أصبح في المؤنث maîtresse. maître maîtresse كما ترون تغير في نهاية الكلمة، أصبح في المؤنث maîtresse. هناك يعني استثناءات، يعني أمثلة لهذا الاستثناء فقط يجب، يعني أمثلة أخرى فقط يجب عليكم التمرن عليها يعني والتعرف عليها عن طريق المطالعة وتمرن وممارسة اللغة. فقط ذكرت هنا مثال واحد لهذا الاستثناء. لدينا كقاعدة ثانية وهي كالتالي: pour former le féminin des noms ou des adjectifs، يعني الأسماء وكذلك الصفات qui se terminent en ER, IER ou ET، on ajoute un E au masculin. يعني للحصول على مؤنث الأسماء أو الصفات التي تنتهي ب ER أو IER أو ET on ajoute، يعني نضيف un E au masculin. أمثلة: berger أصبحت في المؤنث bergère. léger légère. jardinier jardinière. complet complète. secret secrète. كما ترون قمنا بإضافة un E في
في نهاية الكلمة، وتغيرت كذلك يعني لا فويل او التي كانت في المذكر، فأصبحت accentuée، يعني أصبحت avec un accent أو مد في المؤنث. أعيد الأمثلة: berger bergère، léger légère، jardinier jardinière، complet complète، secret secrète. كما ترون وكما يظهر لكم باللون الأحمر، أضفنا أ في للمؤنث، وكذلك accent accent grave لا فويل أ التي توجد قبل لا كونسون أو الحرف الساكن الذي يوجد في نهاية الكلمة. لدينا كقاعدة ثالثة لتشكيل المؤنث في هذا الدرس، يعني تشكيل مؤنث الأسماء والصفات les noms et les adjectifs qualificatifs. لدينا كقاعدة ثالثة وهي نقوم بتكرار الحرف الساكن الذي يوجد في نهاية الكلمة. سوف نرى أمثلة لهذه القاعدة لتتضح لكم بشكل أفضل. redoublement de consonne finale، يعني نقوم بتكرار الحرف الساكن لا كونسون فينال، يعني التي توجد في نهاية الكلمة. لدينا هنا عدة يعني كلمات يعني كل كلمة تنتهي يعني une syllabe أو يعني une consonne finale، يعني حرف متحرك حرف ساكن مختلف. لدينا mot qui se termine par ET، يعني كلمة التي تنتهي ب ET. في المذكر لدينا كمثال net أصبحت في المؤنث net avec 2T net، يعني قمنا بتكرار لا كونسون فينال الحرف الساكن T وأضفنا E على فم. لدينا الكلمات التي تنتهي كمثال ثاني التي تنتهي ب AT. مثال لدينا شات un chat قط chat أصبحت في المؤنث شات. لكن هناك يعني استثناء، مثال لهذا الاستثناء بلا، يعني معناه في العربية يعني منبسط، شيء منبسط بلا. وفي المؤنث بلات لم نقم كما ترون لم نقم بتكرار لا كونسون فينال بلات في المؤنث. لدينا كمثال ثالث كلمات تنتهي ب OT. في المذكر لدينا كمثال صو، وفي المؤنث صوت قمنا بتكرار لا كونسون فينال، يعني الحرف الساكن الذي يوجد في نهاية الكلمة صوت. لكن كذلك يمكن أن نجد استثناءات خاصة بهذه الكلمات، كمثال لدينا كمثال إيديو وأصبح في المؤنث إيديوت. لم نقم بتكرار لا كونسون فينال أو الحرف الساكن الذي يوجد في نهاية الكلمة. لدينا كمثال رابع أو كنوع رابع من هذه الكلمات، كلمات تنتهي بAN. لدينا كمثال في المذكر paysan أصبحت في المؤنث paysan. يعني قمنا بتكرار لا lettre N أو لا consonne N في المؤنث. لكن هناك كذلك استثناءات يمكن أن نجدها بخصوص هذه الكلمات. سلطان أصبحت في المؤنث سلطان. كمثال خامس أو سادس، خامس EN
يعني الكلمات تنتهي ب en. لدينا كمثال chien chien أصبحت في المؤنث chien. Nous avons doublé la consonne finale n. يعني قمنا بتكرار la consonne finale أو الحرف الساكن الذي يوجد في نهاية الكلمة. chien. لدينا كمثال سادس. نعم سادس on يعني كلمات تنتهي ب on في المذكر. كمثال لهذه الكلمات bon bon أصبحت في المؤنث bonne bonne. يعني تكررت la consonne finale أو الحرف الساكن الذي يوجد في نهاية الكلمة في المذكر. عفوا. لدينا كمثال أو كمثال لهذه الكلمات يعني السابع. المثال السابع كلمات تنتهي ب s. لدينا كمثال لهذه الكلمات gros gros أصبحت في المؤنث grosse grosse. لكن هناك كذلك استثناءات bourgeois bourgeoise bourgeois bourgeoise. mots qui se terminent par يعني كلمات تنتهي ب e a u e a u. مثال لهذه الكلمات beau في المؤنث أصبحت belle beau belle belle. كلمات تنتهي ب el. مثال لهذه الكلمات réel réel أصبحت في المؤنث réel réel. يعني تكررت la consonne finale أو الحرف الساكن الذي يوجد في نهاية الكلمة. كلمات تنتهي ب e-i-l لدينا كمثال لهذه الكلمات pareil pareil أصبحت في المؤنث pareil. يعني تكررت la consonne finale أو الحرف الساكن ال الذي يوجد في نهاية الكلمة. لدينا كمثال ما قبل الأخير أو يعني أسماء أو كلمات التي تنتهي ب el. لدينا مثال لهذه الكلمات gentil gentil أصبحت في المؤنث gentil. يعني تكررت كما ترون تكررت لا ال التي توجد في نهاية الكلمة. لكن هناك استثناءات يمكن أن نجدها بخصوص هذه الكلمات. لدينا مثال لهذه الاستثناءات civil civil وأصبحت في مؤنث civil avec e à la fin. ولم نقوم بتكرار لم تكرر يعني الحرف الساكن الموجود في نهاية الكلمة. وكنوع أخير لهذه الكلمات لدينا كمثال ولدينا كمجموعة أخيرة لهذه الكلمات يعني كلمات تنتهي ب ou مثال لهذه الكلمات fou في المذكر fou وفي المؤنث أصبحت folle يعني OU أصبحت deux L et E à la fin. folle أصبحت في المؤنث folle. بهذا نكون قد أنهينا درسنا لهذه الحلقة. يعني درس la formation du féminin أو قواعد المؤنث الكلمات وصفات ويعني les adjectifs qualificatifs. هناك قواعد أخرى سوف نراها في درس آخر. فقط كانت هذه يعني قواعد الأولى
للمؤنث في اللغة الفرنسية. سوف نرى باقي القواعد في درس آخر بإذن الله. شكرا على متابعتكم، لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل القناة لتتوصلوا بكل جديد. إلى اللقاء في درس آخر بإذن الله.